أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا ما شاء الله. وأنكم إلينا لا ترجعون. ما شاء الله. فتعالى الله الملك الحق ما شاء الله. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به ما شاء الله. فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. ما شاء الله. إنه لا يفلح الكافرون. ما شاء الله. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ما شاء الله. ما شاء الله. وقل رب اغفر وارحم وأنت